سلام خوتي وخواتاتي. راني حليت قناة جديدة وان شاء الله تدعموني وتخلوا لي تعليقاتكم وارائكم. راني عاود وليت معكم بغرزة جديدة وغادي نبارطاجي معكم غرزة تاع المحمر، ان شاء الله تعجبكم وتجربوها وتخلوا لي تعليقاتكم. كما قلت لكم غادي نبدا بنحكم 3 حبات بصل كبيره نقطعهم في الاشوار، نصفيهم من هذاك الماء تاعهم ونخليهم في جهه. نروح نحكم نقي الدجاج تاعي ونديره في الكيكوطه يتقلى مليح مليح مليح. هنا بعد ما تقلى لي زدت له هذيك البصله ونخلي النار هاديه باش ما ينحرقناش، وندير لها عيدان تاع قرفه، ندير لها الحرور، الملح، سكنجبير. هذا ما كان انا السكنجبير ما تصورليش، كنت حاسبه هذا كان غادي يتصور ما تصورليش. قلت لكم نديروا على نار هاديه، شويه زعفران، نقصوا لها النار نخلوه ينقلى، نبلعوا الكيكوطه، وما نزيدولهاش كاع النار، نخلوه يطيب في غرته. بعد كي نشوفوه طاب لنا نخلوه واحد 45 دقيقه ولا نص ساعه، ما بين نص ساعه 45 دقيقه. كي نشوفوه نحسوه بلي طاب، نحلو الكيكوطه، نوخروا داك اللحم ونصفوه. تبغوا البويون تاعكم تنشفوه، تبغوا تخلوه كيما هكا باش تغمسوا فيه. حمرت الدجاج، حطيته في طبق التقديم، درت عليه ديك لاصوص، ورفع بطاطا مقليه كتزيين زعما كاينه الا بغيتوها. ورفقت الطبق تاعي مع سلطه نورمال تاع حشيش طماطيس خيار، قلت لها الزيتون. وهذه هي وصفتنا لنهار اليوم، ان شاء الله تعجبكم وتبارطاجوها مع كاع احبابكم وتخلوا لي تعليقاتكم. ما تنسوش تدعموني بالمتابعه ولايكاتكم، نحبكم ونموت عليكم. سلام. غادي اخليكم مع الطبق التالي ان شاء الله يعجبكم. سلامه.